Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to online Quran lessons. Dear student, in this lesson we will learn the Suratul Adiyat. In Amma Para, let's start. Repeat after me. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Adiyati Zabha. فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأعصرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بؤسر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم سورة العاديات والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأعصرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بؤسر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Thanks a lot. Please like, subscribe and share my channel.